زبيده، صباح الخير. انا صباح النور لاله. صباح النور، اهلا وسهلا. لاباس عليك؟ الله يطول عمرك يا لاله عائشه، كيف حالك؟ فين هذا الغبور؟ اللهم لك الحمد، الله ديما في البال. والله شاهد كنتسنى كنقول دابا 9 غنمشي التليفون. ça va، كي درتي؟ لاباس؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. انت على خير؟ كلشي مزيان؟ الله يطول لينا عمرك. اهلا وسهلا، مرحبا بك. الله يبارك فيك. عندي واحد تشيز كيك. تشيز كيك، يا سلام. يا سلام على المغرب. ان شاء الله. ان شاء الله الى كتاب. ما فهمتش واش باغا تخطبي ولا باغا تصيبي تشيز كيك. ان شاء الله الى كتاب، حنا راه ناويين ان شاء الله القرب. ان شاء الله. الله. ايوا راه ولدنا الله يعمرها دار، وهما كيقولوا لهم ايوا بنتنا الله يعمرها دار. ايوا حنا مالنا بنتنا، سعينا لكم تبارك الله، بنتنا زينه. هي ان شاء الله الرحمن الرحيم. تفضلي. 200 غرام ديال biscuit الكوك. 200 غرام ديال البسكويت. هي عندنا كاس ديال الزبدة مذوبه. كاس ديال الزبده. كيس ديال vanille. كيس ديال vanille. صفر بيضه. صفر بيضه. هي ان شاء الله حنايا جمعنا هذا الخليط الاولاني. درناه بسطناه في ال moule داك اللي كيتحل من الجنب. من الجنب. دخلناه ان شاء الله للثلاجه بين ما صيبنا الحشوه. واخا. عندنا حشوه لاله فيها علبة مركز محلى. يا علبة ديال الحليب. مركز محلى. شنو هو اللي مركز محلى؟ الحليب. علبة ديال الحليب مركز محلى. هي ان شاء الله بيضه. بيضه. واحد vanille. vanille. معلقه كبيرة ديال الزبده. معلقه كبيرة ديال الزبده. ومعلقة كبيرة ديال قشور الليمون. معلقه اييه كبيرة ديال قشرة الليمون. وجوج معالق ديال الطحين. زوج معالق طحين. خمارة. خمارة. و130 غرام ديال الكوك. 130 غرام ديال الكوك. ان شاء الله حنا خلطنا هادشي كله في الخلاط. يعني حنا عندنا تشيز كيك مركب الكوك. اييه. حيت البسكوي الاول فيه الكوك. فيه الكوك اييه. وهذا rappel ديال الكوك اللي كاين في البسكوي. اييه صافي، حنا طحنا هادشي كله مزيان حتى تطح لينا. اييه. ودرنا وخرجنا ديك الكيك من الثلاجة وخوينا في هذا الخليط، دخلناها ان شاء الله الفرن 25 دقيقة. 25 دقيقة. على درجه 180. 180 درجه. صافي من 25 حتى نص ساعة صافي، غير كيبدا يبان لك تيتحمر كنخرجوه، كندهنو اما ب confiture وكنرشو عليه الكوك، اما التزيين على حسب الاختيار ديال كل وحده. نعم. الله يبارك فيك لاله خديجة. تبارك الله عليك. ما عندي ما نقول. كتدخلي الثلاجة كي باش كي ايه باش يتجمع، باش داك يشد داك باش تجي ديك الطبقة ديال البسكويت والطبقة ديال كديري تبي كتبغي تقدمي راه كتخرجي من الثلاجة تقدمي بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة، تبارك الله عليك عائشة. ما عندي ما نقول. الله يبارك فيك، شكرا لك، تحية لك مريم.